بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم الاخوان في فيديو جديد مع فائده جديده. اليوم غادي نطرقوا غادي نكملوا على المثال ديالنا على اس ديالنا. دابا غادي نمشيو كما قلنا لكم غادي نحسبوا لا فالور موين ديال اس، ومن بعد غادي نطرقوا لي كارت كوادراتيك موين دلتا اش ديال اس. مزيان، ما اعتقد هادشي ما عرفتوش الطريقه ديالو ولا غير ذلك. المهم غادي نمشيو ايطاب باغ ايطاب. اول حاجه غادي نعطيو ليكسبريسيون جينيرال، ومن بعد نديرو التطبيق ديالنا في ليكزومبل ديالنا، ومن بعد حل الكوادراتيك موين دلتا اش. اول حاجه نعطيو ليكسبريسيون جينيرال دو لا فالور موين اس. لا فالور موين اللي قال لك لا فالور موين ديال اس، ها السامبول ديالها كيفاش كنرمزوا ليه كنديرو هكا. هذه هي لا سينيفيكاسيون ديال لا فالور موين. لا فالور موين دان ان اوبسيرفابل كوانتيك. مزيان مزيان. ها ليكسبريسيون جينيرال كيفاش كتكتب كيفاش كتحسب هذه. شنو كنديرو؟ كنديرو لو بغا. دائما كنبداو بلو بغا. اش من لو بغا؟ واش لي فيكتور بروبر؟ لا سيدي، كنديرو لو بغا ديال ليطا ديال السيستيم. ليطا ديال السيستيم عندنا انكيت كيقال 1 sur racine de premier vecteur, 1 sur 2 deuxième vecteur, plus 1 sur 2 troisième vecteur. Donc عندنا لو بغا ديال بسي t égale à 0 في l'état initial. لو بغا ديال ليطا ديال السيستيم، لا فالور موين هي تساوي لو بغا ديال ليطا ديال السيستيم مضروبه فاش؟ في سي، في اس ديالنا، ماشي في سي، اس ديالنا مضروب عاوتاني فاش؟ في لو كيت ديال ليطا ديال السيستيم ديالنا. هذه هي ليكسبريسيون جينيرال ديال لا فالور موين. مزيان. عندنا اس ستا ماتريس، هي لا فورم ديالها كتكتب 3 sur 3 fois 3. بالنسبه كتكتب كل 3 fois 3. هنايا شنو عندنا؟ هنا لي كيت ديال لي باس بي. حتى هذه كما كتلاحظوا راه كتكتب ضروره. شوف شنو قلت لكم، راه اي حاجه تعطات في واحد بروبليم كوانتيك، راه كلشي توت لي فيكتور و توت لي كات ولا لي بغا خاص يتكتبوا بدلالات لا باز. لا باز فاش خدامين كتبوا كلشي في بدلالات لا باز فاش خدامين. لا ماتريس خاص تكتبها هي كتبات بدلالات لا باز. لا ليطا ديال السيستيم حتى هي خاصها تكتب بدلالات لا باز. فريمون كتبات بدلالات لا باز. مزيان. دابا غادي نمشيو ننتقلوا للطريقه ديال الاجابه. هذه هي ليكسبريسيون، ولكن كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا؟ شنو كيفاش؟ شنو هذه شحال كتساوي؟ هذه شحال كتساوي؟ ما عرفتش. دابا غادي نمشيو نديرو التطبيق، نمسحوا هذا السؤال، ومن بعد في الاخر غادي نجاوبوا عليه. كوادراتيك موين ديال اس. ها ليطا ديال السيستيم ديالنا، ها هي كتساوي لو كيت ديالها. اشنو قلنا في اول فيديو؟ الا عندنا لو كيت الي واحد، ياس لو كيت الي واحد تساوي ا مضروب واحد بلس بي نضرب في الفيكتور جوج. شنو قلنا؟ هذه شنو كتساوي؟ واش كتساوي؟ بغيت نكتبها على شكل الاحداثيات. واش غنكتبها سو فورم ان كولون ولا سو فورم ان لين؟ شنو؟ بما ان عندنا ان كيت دونك غادي نكتبوها سو فورم ان كولون ا بي لا باز ديالنا. مزيان. وإلا كانت عندنا لو بغا ديالها كيفاش غادي تكتب؟ غادي تكتب سو فورم ان لين. الكونتري ديالها تساوي ا مضروب لو بغا 1 بلس بي مضروب لو بغا 2. مزيان. تساوي ا بي. هذه هي ليكسبريسيون ديالها توجور في لا باز ديالنا. مزيان. لا ميم شوز اللي غادي نديرو مع هذه ستان بغا. دونك الاحداثيات ديالو غادي تكتب سو فورم ان لين. هذه ستان كيت دونك الاحداثيات غادي تكتب سو فورم ان كولون. وراه الحساب الكالكول ديال اون ماتريس فوا ان كولون راه ديجا درناها. ديجا راه يكون اصلا درتوها في الجبر 2. شي دابا ولا نعرف. مزيان. دابا نمشيو للتطبيق ديالنا. مزيان. عندنا لا فالور موين ديال اس
تساوي لو كيت. غادي نحولوها للاحداثيات. عطيني الاحداثيات غتكون سو فورمان لين، حيت لو بغا، عفوا لو بغا سو فورمان لين. اشنو هي بعدا؟ نديروها هنايا، ها هي لو كيت، دونك نحولوها لو بغا. لو بغا ديالنا ديال بسي اي ايكال صفر، بحال كتساوي تساوي 1 سو راسين دو. دائما كتحفظ انت في لي كويفيسيون كتخليهم وغير كتقلب هذه دير فيها لو بغا ديالها بلس 1 سو 2 et le 2 plus 1 sur 2 et le 3. Oui, c'est comme ça. Alors, d'abord, غادي نكتب الإحداثيات ديال لو بغا ديالنا، هي كتساوي 1 sur 2 1 sur racine 2 1 sur 2 ومن بعد 1 sur 2. هادشي راه كيتكتب في لاباز، توجور في لاباز ديالنا بلا ما نديرو هاد لاباز. اصلا اي كومبوزون، اي حاجه، اي اوبسيون، اي فيكتور كنهضروا عليها في واحد السيستيم، دونك الفو حتى اوبليغاتوار تكتب اون فونكسيون ديال لاباز ديالنا. مزيان، دونك نضرب في اس شنو هي؟ ستا ماتريس. ها هي ليكسبرسيون ديالها اللي لقينا، هي اش بار اوميغا 0 0 0 0 2 اش بار اوميغا 0 0 0 دو اش بار اوميغا 0 اوميغا 0 اوميغا 0. مزيان، فوا لو كيت. لو كيت شنو قلنا؟ كتكون سو فورم اون كولوم. ها هي فورم اون كولوم، لا ميم كوفيسيون. الكوفيسيون الاول 1 سور راسين 2 حداثيات 1 سور 2 ومن بعد 1 سور 2. دونك اشنو بقى لينا؟ بقى لينا غير الكالكول. خاصنا نحسبوا الكالكول ديالنا، نكالكوليو هادشي ديالنا. من الاحسن، اللي كنقول لكم من الاحسن تبداو دائما، الا بديتي من هنايا من الاحسن ما تبداش من لا لين فوا لا ماتريس، دائما بدا من لا ماتريس فوا الكولوم باش تكون عندك السهوله. كدير لا لين فوا ان كولوم. وداكشي اللي درنا، اشنو قلنا، اشنو درنا في الجبر. الا عندنا اون ماتريس، لا ماتريس كيلكونك ضربتيها في واحد كولوم، شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك ان كولوم. اون ماتريس كيما بغات تكون اوردر 6 ولا 7 ولا 8 ولا 10 ضربتيها في ان كولوم، ان سول كولوم، كتعطيك ان سول كولوم. هذه واحد الحاجه مزيان. هذه هي اللي غادي نطبقوها، وغادي فريمون واش غادي نلقاو بلي لا ماتريس اللي ضربناها في واحد الكولوم واش غتعطي لنا كولوم ولا لا. مزيان، ها دونك غادي نجيو نديرو الكالكول ديالنا. هنا اش بار اوميغا 0 0 0 هنا 0 جوج اش بار اوميغا 0 0 0 جوج اش بار اوميغا 0. الا ضربناها لو كولون راسين 2 1 سور راسين 1 سور 2 يا 1 سور 2. شوفوا الكالكول شحال غادي يساوي. دونك اشنو كنديرو؟ كنديرو لا لين فوا لو كولون، بروميير لين. دوزيام كولون كنديرو لا فالور هنايا، دوزيام لين في لو كولون لا فالور هنايا، تروازيام لين فوا لو كولون غتكون لا فالور هنايا. دونك تساوي شنو غنديرو؟ عندك اش بار اوميغا مضروب في 1 سور راسين 2 شحال؟ غادي تساوي ليك اش بار اوميغا 0 سور راسين 2 بلس صفر في 1 سور 2 صفر بلس صفر بلس صفر عاوتاني صفر مضروب في 1 سور راسين 2. مزيان. دوزيام فالور شنو هي؟ هي شنو قلنا؟ دوزيام لين مضروب في لو بروميير كولوم، عندك صفر مضروب في 1 سور راسين 2 هي صفر بلس جوج اش بار اوميغا، جوج اش بار اوميغا 0 مضروب في 1 سور 2. غادي نختزلو بجوج، جوج مع جوج كتمشي، دونك غتبقى لك اش بار اوميغا 0 بلس صفر مضروب في 1 سور راسين 2 ايكال صفر. دونك التخوازيام فالور عندك صفر مضروب في 1 سور راسين 2 هي صفر صفر، ومن بعد كتبقى لك جوج اش بار اوميغا مضروب في 1 سور راسين 2 كنختزلو عاوتاني بالزيرو بجوج، كتبقى لك اش بار اوميغا 0. هذا سي ان كولون. نبسطو نحيدو هاد الزيروات كلشي غتبقى لينا اش بار اوميغا 0 سور راسين 2. دوزيام فالور هي اش بار اوميغا 0. تروازيام فالور هي اش بار اوميغا 0. مزيان. فريمون اشنو لقينا؟ اون ماتريس و ان كولون. شنو عطاتنا؟ ان كولون. دابا غادي نمشيو للكالكول.
الثاني غنديرو ان لين نضرب في ان كولون نشوفو نحسبو الريزولطا ديالنا لا فالور موين ديال اس. مزيان فين غنديروها مسحونا احسن باش يبقى لينا ليكسبرسيون ديالنا في الاخر. هادي حسبناها شنو غتبقى لينا؟ بقات لينا 1 سور راسين دو 1 سور دو 1 سور دو مضروب اش بار اوميغا 0 سور راسين دو اش بار اوميغا 0 اش بار اوميغا 0. بون هذا هو الكالكول اللي بقى لينا دابا غادي نحسبو دابا. Alors, on a un ligne, il y a 1 sur racine de 1 sur 2, 1 sur 2. On drop 1 sur coulomb, racine de H bar oméga 0, H bar oméga 0. Faites attention. Il y a un ligne, on drop 1 sur ligne, on drop 1 sur coulomb, شنو غتعطينا؟ واش عطينا كولون ولا لين؟ لا سيدي غتعطيك 1 sur فالور، فالور وحده. 1 sur فالور. لازم نشوفو داكشي واش فريمون غتعطينا 1 sur فالور ولا لا. عندنا ان لين توجور نبداو بها هي اللي ساهله. ان لين نضرب في ان كولون. عندنا 1 sur 2 نضرب 1 sur racine 2 عفوا 1 sur racine 2 sur racine 2 sur racine 1 sur racine 2 نضرب اش بار اوميغا 0 sur racine 2 شحال غتساوي؟ عندك اش بار غتساوي لك اش بار اوميغا 0 sur racine 2 نضرب في racine 2 هي racine 2 au carré donc تساوي 2 بلس هذا 1 sur 2 نضرب اش بار اوميغا 0 شحال غتساوي؟ هي اش بار اوميغا 0 sur 2 بلس 1 على 2 نضرب في اش بار اوميغا 0 غتساوي لك عاوتاني اش بار اوميغا 0 sur 2 تساوي دير لا صوم. عندك توحيد المقام عندنا لمين عندنا نفس المقام دونك عندك 1 زائد 2 زائد 3 دونك غتولي عندك 3 اش بار اوميغا 0 sur 2. هذه هي لا فالور موين ديال اس ديالنا 3 اش بار اوميغا 0 sur 2. هذه هي لا فالور موين ديالنا كي قال لا فالور موين ديال اس ديالنا. هذه هي لا فالور. يا اخوان دابا كنتمنى بلي الصوره توضحات عندكم شويه كيفاش غتحسبوا لا فالور موين دال شاك اوبسيرفابل دال كاين في واحد السيستيم بوانتي. مزيان دابا غادي نمشيو نحسبوا لا كوادغاتيك موين ديال اس. غنمسحوا هادشي مزيان. المهم نقول هادشي غادي نجي نمسح كوادغاتيك موين نحسب الكوادغاتيك موين. هذا غادي نحتفظوا بها حيت غادي نحتاجوها. La quadratique moyenne delta h égale à combien? L'expression de là. L'expression de là égale racine de la valeur moyenne de h au carré moins la valeur moyenne de h au tout carré. مزيان. ولكن نتوما غادي تقولوا شنو الفرق بين هذه وهذه. هذه كنحسبوها ابتداء من هذه ديال اش ديالنا نديرو حنا خدامين في اس كنديرو اس ديالنا دلتا اس يساوي اس او كاري لا اس تو او كاري. شنو لقينا اخر ريزولت عندنا لا فالور موين ديال اس تساوي 3 اش بار اوميغا 0 سور دي. وي هذه هي الريزولت اللي لقينا ياك هي الريزولت اللي لقينا. مزيان. الكالكول ديال هادي راه كيختلف على الكالكول ديال هادي مباشره. اون فوا كنحسبوا لا فالور موين اون فوا يكفي نرفعوها او كاري رفع هنا او كاري وغادي ترفع هنا عاوتاني او كاري. ها هي لا فالور لقيتيها دونك اس لا فالور موين تو او كاري
égale à combien? Égale 3h bar oméga 0 sur 2 tout au carré. Donc égale à combien? ندخل au carré لداخل، دونك غتساوي 9 على 4 h bar oméga au carré. هذه هي لا فالور ديال اش؟ ديال لا فالور موين و تو او كاري. ها هي، ولكن الكالكول ديال هادي راه كيختلف على هادي. شنو غادي نديرو باش نحسبو لا فالور موين ديال اس او كاري؟ شحال غادي يساوي؟ مزيان. شنو كنعرفو؟ كنعرفو سيدي ليكسبرسيون ديال اس. شنو قلنا باش نحسبوها لا فالور موين ديال اس؟ شنو كنديرو لو بغا ديال ليطا ديالنا تي ايكال 0 مضروبه في اس، مضروبه عاوتاني في لو كيت ديال ليطا ديالنا. ها هي ليكسبرسيون ولكن ديال اس. دونك الا بغينا اس او كاري كنديرو هنايا اس او كاري وكنديرو هنايا اس او كاري. درتي هنايا او كاري، دير هنايا او كاري. كاين بعض الطلبه كيديروا اخطاء فاش اللي كتعطى ليهم تحسب الكوادغاتيك، الكوادغاتيك ولا لا فالور موين ديال اس او كاري. شنو كيديروا؟ كيجيو كيديروا ليك اسيدي اس ديال ليطا ديالنا تي ايكال 0 نضرب في اس نضرب سي تي ايكال 0 ومن بعد كيجيو كيديروا لك او كاري. هذا الشيء راه خطا. الكالكول اللي هو اكزاكت ولا اللي هو صحيح اللي هو كوريكت هو اس او كاري. كتجي كدير انت لا فورميل ديال اس ديالك اللي كتعرف بلا او كاري بلا حتى حاجه، ومن بعد كتجي اس كترفعها او كاري، ومن بعد كتمشي لاس فين ما كانت اس كترفعها او كاري، وكتخلي لي طا ديالك كما هما ما ترفعوهم او كاري ما والو. اصلا لي زيطا ما كترفعوش او كاري ماشي. دونك غادي نمشيو نديرو الكالكول ديالنا باش نحسبو لا فالور موين ديال اس او كاري، ماشي تو او كاري. تو او كاري راه حسبناه مزيان. شحال هادي درنا حسبناها مزيان. هذا شنو كتساوي؟ هاي. دونك اول حاجه خاصنا نرفعو بعدا اس او كاري. عندنا اس ديال ليكسبرسيون ديالنا، عندنا اس تساوي اش بار اوميغا 0 0 0 0 جوج اش بار اوميغا 0 0 0 0 جوج اش بار اوميغا 0. هاي دونك خاصنا نرفعوها او كاري. لا ماتريس الا رفعتيها او كاري اش من المعنى ديالها؟ هي المعنى ديالها عندنا الا عندك ا او كاري شنو هو؟ كيساوي لك ا فوا ا. داكشي اللي غادي نديرو. عندك اس او كاري تساوي اس فوا اس، اس فوا اس ياك. ولكن هادي دون فاسون جينيرال، ولكن عندنا واحد لو كا هنايا تري بريسيس. كاين واحد شنو كتسمى، كنقولوا واحد الحاله، حاله خاصه. اش من حاله خاصه؟ الا عندك واحد لا ماتريس دياغونال. شنو هي؟ الا عندك واحد لا ماتريس دياغونال دونك او كاري ديالها شنو كيساوي؟ كتساوي الكويفيسيون دياغونال او كاري. عندنا في هاد لو كا عندنا اس سي ان ماتريس دياغونال. دونك لو كاري ديالها شنو كيساوي؟ كيساوي هادي او كاري هادي او كاري هادي او كاري. مازال هادي اكسبرسيون دابا غادي نمونطريو واش فريمون اس او كاري كتساوي لك دياغونال او كاري دياغونال او كاري دياغونال او كاري. انا غادي نخدمو ليكسبرسيون جينيرال ولا بالقاعده اون جينيرال اس او كاري تساوي اس فوا اس، وغادي نمونطريو بلي واش فريمون كتساوي لك اس او كاري تساوي الكويفيسيون دياغونال هنا لا. دونك غادي نديرو الكالكول ديالنا. هادي تو او كاري تساوي، المهم عقلوا على هادي. الا تعطات لكم في ليكزام ولا في شي حاجه، الا لقيتي واحد تعطات لك واحد لا ماتريس دياغونال قال لك حسب او كاري ديالها، شنو كدير؟ كتمشي نيشان لي كويفيسيون دياغونال وكدير لهم او كاري فقط. غادي نمونطريو داكشي واش صحيح ولا لا. دونك خاصني نسباس هنايا. دونك هاولا عندك اش بار اوميغا 0 0 0 عندك 0 جوج اش بار اوميغا 0 0 0 0 جوج اش بار اوميغا 0 نضربها في لامين واخرج 0 0 0 جوج اش بار اوميغا 0 0 0 0
اوميغا زيرو. الوغ الكالكول ديالنا كيفاش غادي يكون؟ نمسح هنايا ندير هنا نمسح حتى هنايا. المهم نحل القاعده، نوقفوا الفيديو نكون القاعده هذه هي القاعده الصحيحه. الوغ الريزولطا ديال هذه كالكول كيساوي شنو قلنا؟ كنديرو لين فوا لو كولون، بروميير لين فوا لو بروميير كولون كنديرو الريزولطا ديالها هنايا دوزيام لين فوا لو دوزيام كولون. ها هو لو بروميير كولون، ها هو دوزيام كولون، ها هو تروازيام كولون، ها هو. مزيان، بروميير لين فوا ان بروميير كولون، الريزولطا ها هي. لا كنديرو هذا، ها هي الريزولطا ديالها. وي بروميير لين فوا ان بروميير كولون، ريزولطا بروميير لين تروازيام كولون، ها هي طاق طاق الى غير ذلك. اش غادي نديرو دابا؟ عندك اش بار اوميغا فوا اش بار اوميغا شحال؟ هي اش بار اوميغا او كاري. اش بار اوميغا تو او كاري، ياك؟ عندك اش بار اوميغا فوا زيرو تساوي زيرو. اش بار اوميغا فوا زيرو تساوي زيرو. مزيان. دوزيام لين غادي نمشيو للدوزيام لين، عندك صفر مضروب في اش بار اوميغا زيرو شحال؟ زيرو. عندك جوج اش بار اوميغا مضروب في وي، عندك صفر مضروب في اش بار اوميغا زيرو هي صفر، نزيدو عليها جوج اش بار اوميغا زيرو مضروب في صفر هي صفر. عندك صفر مضروب في صفر تساوي صفر. دونك الريزولطا فينا هي صفر. نمشيو هاد الكوفيسيون شحال غادي يساوي؟ عندك صفر مضروب في صفر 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 زائد جوج اش بار اوميغا مضروب في جوج اش بار اوميغا هي جوج اش بار اوميغا، جوج اش بار اوميغا زيرو تو كاري. صفر مضروب في صفر تساوي صفر. دونك غادي نمشيو الاخرانيه، عندك صفر مضروب في صفر صفر، جوج اش بار اوميغا مضروب في صفر صفر، عندك صفر مضروب في جوج اش بار اوميغا صفر. مزيان، نمشيو اخر لين، عندك صفر مضروب في اش بار اوميغا صفر صفر في صفر، جوج اش بار اوميغا في صفر هي صفر. من بعد عندك صفر مضروب في صفر هي صفر، زائد صفر مضروب في جوج اش بار اوميغا هي صفر، جوج اش بار اوميغا مضروب في صفر تساوي صفر. بقات لينا اخر ريزولطا، عندك صفر مضروب حلين في لو بروميير في التروازيام كولون، ياك؟ عندك صفر مضروب في صفر صفر، صفر مضروب في صفر صفر، جوج اش بار اوميغا زيرو مضروب في جوج اش بار اوميغا زيرو هي جوج اش بار اوميغا زيرو تو كاري. فريمون لقينا داكشي اللي قلنا. عندك اس او كاري شنو هي؟ هي لي كوفيسيون دياغونال او كاري. ها هو الكوفيسيون دياغونال او كاري، الكوفيسيون دياغونال ديالنا او كاري. مزيان. واحد الحاجه مونطريناها دائما خذوها كخاصيه. الا عندك واحد لا ماتريس دياغونال الا قال لك استحسب ليها او كاري باش تحسب الكوادراتيك موين، ولا ستي الماتريس ولا لو ماتريس اس ولا الماتريس اش ستان ماتريس دياغونال. الوغ او كاري ديالها شنو هي كتساوي؟ تساوي لي كوفيسيون او كاري، لي كوفيسيون دياغونال او كاري. الوغ دابا حسبنا اس او كاري، دونك غادي نمشيو نحسبوا اخوان، غادي نمشيو دابا نحسبوا اس لا فالور موين ديال اس او كاري ديالنا. مزيان، اس ديالنا شنو هي؟ هي لي فالور موين لي كوفيسيون دياغونال او كاري. دونك هذه او كاري راه عندنا، راه حسبناها، نديرو لا فالور ديالها هي 9 سور 4 اش بار او كاري سور او كاري. دونك باش تكون عندنا اسباس هنا غادي نشتو هادشي كلشي ونقول لكم الا كان باش نقدروا ديروا ستوب ديال الفيديو. مازال شنو قلنا؟ عندنا ليكسبرسيون ديالنا اس او كاري تساوي شنو؟ لو برا ليتا ديالنا نضرب اس او كاري، من بعد نضرب في لو كيت ديال ليتا ديالنا. مازال هادشي شنو كيساوي؟ هادشي كيساوي لك لو بغا ديال
ليطا ديالنا شنو قلنا؟ سي اون فورم انين 1 سور راسين دو 1 سور دو 1 سور دو. اس ديالنا شنو هي؟ نديرو اس ديالنا شنو قلنا؟ لي كوفيسيون ديالنا قاري. دونك عندنا اش قاري قاري 0 0 0 جوج اش اوميغا 0 تو قاري 0 0 0 جوج اش اوميغا 0 و تو قاري. نضرب في الكولون ديالنا، الكولون ديال لوكيت ديالنا اللي هي 1 سور راسين دو 1 سور دو 1 سور 1 سور دو. دونك اول حاجه دائما شنو قلت لكم؟ دائما نبداو لا ماتريس فوا ان كولون وان كولون. لا ماتريس ديالكم فوا لو كولون شنو غتعطيكم في الاخر؟ غتعطيكم ان كولون. من بعد ديروا ان فوا ان كولون غتعطيكم اون فالور بريسيز. الوغ نديرو هادي فوا هادي. دونك لا ماتريس ديالنا شنو غادي تساوي نديرو لا لين ديالنا هادي تساوي. دونك عندي 1 سور راسين دو 1 سور دو 1 سور راسين دو 1 سور دو نضرب تعطينا ان لين، تعطينا 1 سور كولون. عندنا اش بار او كاري نديرو تو كاري تو كاري مزيان. ديك اش بار اوميغا 0 و تو كاري نضرب 1 سور راسين دو تساوي اش بار اوميغا او كاري سور راسين دو، حيت عندك صفر نضرب في 1 على 2 تساوي صفر، صفر نضرب في صفر دائما نديروها. دونك غتعطينا تو كاري سور راسين دو. عاوتاني عند صفر سوا هادي هي اللي عندها صفر، هادي راه كتمشي. دونك غتولي عندك جوج اش بار اوميغا 0 و تو كاري سور دو. دوزيام فالور غتعطينا هي صفر في هادي، صفر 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 في هادي هي اللي كتولي عندنا جوج اش بار اوميغا 0 و تو كاري سور. دونك الكولون ديالنا هو لين نضربها في الكولون شحال غتساوي؟ دونك هادشي كيعطينا عندنا اس تو كاري لا فالور موين تساوي شحال؟ تساوي 1 على 2 نضرب في هادي شحال تعطينا؟ تعطيك شبارة منا تو كاري سور دو. علاش؟ حيت عندنا غاسين دو نضرب في غاسين دو ايكال غاسين تو كاري تساوي دو. مزيان مزيان. بليس 1 على 2 نضرب في هادي هاديك جوج اش بار اوميغا 0 تو كاري سور 4 بليس 1 على 2 نضرب في هادي شحال تعطيك؟ غتعطيك جوج اش بار اوميغا 0 تو كاري سور 4. دونك نديرو الكالكول ديالها شحال غادي تعطينا. هادي شحال غتعطيك؟ غتعطيك اش بار اوميغا 0 او كاري سور 2 بليس هادي شحال غتعطيك؟ نديرو المارشا ديالها جوج او كاري هي 4 كنختزلو به. دونك نديرو كاع 4 سور 4 اش بار او كاري اوميغا 0 او كاري بليس لا ميم شوز 4 اش بار سور 4. دونك هادي كتولي عندنا اكسبرسيون فينال ديال اس غتساوي هي اش بار او كاري بليس سور 2 اش بار او كاري بليس او كاري او كاري. دونك نوحدو المقام الموحد هو جوج. دونك خاصنا نضربو هادي بجوج نضربو هادي بجوج. دونك عندك جوج زائد جوج هي 4 زائد 1 هي 5. دونك لا ريزولتا فينال هي 5 اش بار او كاري اوميغا 0 او كاري سور. هذا هي الريزولتا فينال ديالنا. ديروا الكالكول ديالكم. هذاك هي الموحد المقام الموحد هو جوج، خاص يكون هنا جوج. درنا هنايا جوج. دونك خاصنا نضربو هنا جوج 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 جوج. عندك جوج زائد جوج هي 4 زائد 1 هي 5 5 على جوج. دونك دابا غادي نحسبو الكوادغاتيك موين ديالنا. دونك نمسحو هادي باش نحسبو الكوادغاتيك موين ديالنا. دلتا اس تساوي غاسين ديال اش هادي شنو هي؟ هي 5 اش بار او كاري اوميغا 0 او كاري سور 2 موال نقصو منو موال هادي 9 على 4 اش بار او كاري اوميغا 0 او كاري
دونك غادي نوحدو المقام الموحد هو غادي يكون 4. دونك غادي نضربو هادي بجوج نضربو هادي بجوج. شنو غادي تعطينا؟ الوغ عندك دلتا اس يساوي راسين ديال اش. المقام الموحد هو 4، دونك غادي نضربو هنا بجوج غادي تولي عندنا 4. نضربو 5 بجوج غتولي عندنا 10. الوغ شنو غادي تولي عندنا؟ لكن المقام الموحد هو 4 يكون هنا 4. 10 ناقص 9 غتولي عندنا 1 10 وكاري اوميغا 0 وكاري. دونك غادي نوزعوه ليهم الجذر. هادي شنو غتعطيك؟ غتعطيك غاسين ديال 10 وكاري سيغ غاسين دو 4 ايكال كومبيان؟ هادي وكاري وكاري. دونك غادي نديرو تو وكاري سو غاسين دو 4. دونك هادي غتعطيك وكاري كيمشي مع الجذر كتعطيك 10 اوميغا 0 سيغ 2. دونك الكوادراتيك موين ديال اس ايكال 10 اوميغا 0 سيغ 2. اخوان نتمنى بلي الشرح كان بسيط شويه، عييت شويه ولكن ان شاء الله غادي نستمر باش ندير لكم. غادي نمشيو دابا نمشيو نخدموا على لا سوليسيون. باقي غادي ندير لكم جوج ديال الحوايج وهما كيفاش غادي نكالكوليو لي فيكتور بروبر في واحد لا ماتريس ماشي دياغونال، وكيفاش غادي نديرو السوليسيون ديال ليكواسيون ديال شوادينغر كي ديبون دو طون، ماشي دو ليتا ليي دو ليتا ستاسيونو ولكن دان كي ديبون دو طون فيها لو طون. يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.